السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم يا جماعة حازم مجدي بتدريب الكلاب الأليوبية. النهارده يا جماعة مدرب روي ماشي، ومعانا واحد هو اللي هيكمل معاكم نص الفيديو، ونشوفكم إن شاء الله في الحلقة الجاية. جدع يا روي، جدع جدع جدع. هات يا روي، هات يا روي. ايه ده؟ ايه ده يا روي؟ هات. جدع يا. ايه ده؟